واحد الراجل شرا لمراتو السوتيامات غاليين، وفي الليل منين مشى ينعس لقاها لابسه وحدين قدام ومقطعين. هو يقول لها فين دوك السوتيامات اللي شريت لك جداد؟ هي تقول لي على مالك انت براني. قال لك هذا واحد غوت على مراته في التليفون، قال لها وجد لي الماء سخون انا جاي دابا. هو يقول لي صاحبو واو عندك شخصية واعرة كتغوت على مراتك. هو يقول لي ايوا شنو بغيتيني نغسل المواعن بالماء بارد. قال لك هذه وحده مشات عند الطبيب، وملي رجعت هو يسولها راجلها، قال لها منظره اش قال لك الطبيب حبيبه؟ هي تقول لي قال لي فيا الاعصاب. هو يقول لها ايوا وشنو المعمول؟ هي تقول لي قال لي خاصك تسافري للبحر شي 15 يوم والغابه شي سيمانه وما تكري شي ايامات في الخارج، ودابا فين غادي ديني المعطي؟ هو يقول لها غادي نديك عند شي طبيب اخر. قال لكم سيدنا هذا واحد الشاب مشى يخطب واحد الفتاة كيموت عليها كيحماق عليها ما يقدرش يعيش بلا بها. دخل الدار حط رجل فوق رجل وكيندغ في المسكه. شافوا الاب ديال العروس ويقول ليه اولدي وحشومه انت جاي تخطب وكتاكل في المسكه. واش غنقول لك عمي انا كناكل المسكه مني كنكمي شي كويروات. ياه ومازال كتكمي؟ وعلاش كتكمي؟ مني كنشرب شي بيرات كنبغي نكمي كويروات. ياه ومازال كتشرب البيره؟ يا عمي ومن نهار خرجت من الحبس ومازال كنتي في الحبس اسيدي. ايه عمي من نهار اسيدي مشيت خطبت واحد البنت باها ما بغاش وانا نقتلو دخلت للحبس على قبلها. ايه ولدي الله يجعل كلشي مبارك ومسعود.